صباح الخير. مرحبا فيكن أحبائي، كيفكن؟ اشتقت لكم كتير. يسعد لي صباحكن. اليوم رح نعمل مع بعض مناقيش زعتر وجبنة، ورح نعملها بدون فرن. تتخيلوا؟ الدنيا عنا الصبح، فقنا بالبيت من بكير. قلنا زمان جاي عبالنا المناقيش. قررنا اليوم خلاص بدنا نتروقها يعني نفطرها، يعني ناكلها على فطور. معناتها وصفتنا لليوم رح تكون كتير مميزة. رح نعمل ألذ وأطيب مناقيش بالزعتر، يا ماما ما أطيب الزعتر. ورح نعمل كمان بالجبنة، ورح نعملها بأسهل وأبسط طريقة. كتير بتلبق هيدي الترويقة لهيك نهار عطلي. نحن اليوم عنا هو يوم أحد، ويوم الأحد عنا هو يوم عطلة. هيدي الترويقة فينا نعتبرها صراحة ترويقة كل يوم، بس أخصة يوم العطلة بيكون إلها نكهة خاصة لأنه العيلة كلها بتكون مجموعة. وهيدي الوصفة بالتحديد الكبير والصغير بيعشقها. فينا نحشيها بشو ما بدنا، فينا نحشيها بالزعتر، فينا نحشيها بالجبنة، فينا نخلط كذا نوع من الجبنة مثل ما أنا عاملة بالفيديو، وفينا كمان نحشيها بالقريش أو بالحرحورة أو بالكشك. صراحة في خيارات كتير للحشوات، فيكن تختاروا يلي انتو بتحبوه. أنا كتير متحمسة شارك معكم هيدي الوصفة اليوم، لأن دايما بنطلب المناقيش من برا ومنحبها تكون طرية مثل برا مثل المحلات، ومندور على وصفة نعملها بالبيت وتكون ناجحة مثل المحلات مثل الأفران تماما. فاليوم رح نعمل وصفة المناقيش بالبيت وبالمقلاية كمان بدون فرن. والعجينة شايفينها قديشها ناجحة وطرية، وشفتوها من بعد الخبز مثل برا تماما. بالنسبة لهيدي العجينة هيدي خاصة للمناقيش. ويلا لنبلش. بداية أنا رح استخدم هيدا الكوب. استخدموا أي كوب عندكم بالمطبخ، المهم كملوا بنفس الكوب. رح أحط أول شي ملعقتين طعام من حليب البودرة، وبحط عليهم ملعقتين طعام ممسوحين من الخميرة الفورية، وبحط كمان ملعقتين من السكر الحبيبات. مبدئيا هيدي المواد الجافة رح حط عليهم قدر كوب من المي الدافية. مي دافية يعني بتحطوا إصبعكم الصغير بتعدوا لل10، فيكن تتحملوها. هيدي يعني مي دافية. إذا ما قدرتوا تتحملوها واحترقت إيدكم معناتها ما بتصلح أبدا تذوبوا فيها الخميرة، لأنها رح تقتل الخميرة. هلا مباشرة رح تبلش تختمر لأنه الجو عنا شوي شوب. بحط عليهم مباشرة نصف كوب من الزيت النباتي. أنا حطيت زيت ذرة، فيكن تحطوا أي زيت نباتي متوفر عندكم. وبحط كمان نصف كوب من اللبن الزبادي أو اليوغرت. بالأفران بيستخدموا اللبن الزبادي بعجينة المناقيش. شايفين كيف اختمرت عندي الخميرة تفاعلت؟ معناتها ناجحة. فبخلطهم هيك بشكل منيح مع بعضهم. ورح أضيف عليهم 5 أكواب من الطحين أو دقيق القمح. ما بدخل عليهم أي سميد ناعم أو شي. صراحة أنا شفت كتير وصفات بدخلوا لها سميد ناعم، أنا ما بفضل. اشتغلوها بس بالطحين، رح تحصلوا على نتيجة الأفران بالضبط. بحط كمان ملعقة ممسوحة من البيكنج باودر وملعقة من الملح. ما تستكتروا الملح أبدا، هيدي عجينة مناقيش لازم تكون طعمتها، لأن عم نعمل شي مالح مش حلو. فملعقة طعام كتير منيحة ل5 أكواب من الطحين. مثل ما شايفين الكوب اللي أنا استخدمته اسم الله كبير، يلي بنشرب فيه نسكافيه. فحركتهم أول شي بالملعقة لأنه مشان ما يلزقوا كتير على إيدي. طبعا إيدينا دايما نضاف. وبلش أعجنهم. بتحسوا كأنكم عم تلعبوا بالمعجونة. العجينة رح تطلع عنا كتير طرية طرية، وبنفس الوقت إذا لمسناها بتلزق شوي على إيدنا، تترك أثر. أنا هيك بدي إياها، ما تشدوها بالطحين أبدا، وإلا رح تشد معكم من بعد الشوي وتطلع قاسية. هلأ بغطيها بتركها تقريبا شي ساعة لحتى تختمر. دغري بتختمر عندي، أخصة إذا كان الجو شوب أو الجو دافي. شوفوا ما شاء الله أنا وعم برفع الغطا. يعني أنا حتى ما غطيتها لا بشقفة أو لا بشرشف أبدا، بس تركت الغطا عليها.
هيدي الحركة أنا كتير بحبها. بنطر العجين لحتى يختمر وإجي هيك أكبس عليها. ما تخلوا العجينة تختمر كتير. أول ما بتوصل لضعف الكمية خلص وقفوا الاختمار هون. هلا لميت العجينة بشكل كرة وبلش قطعها. بالنسبة للتقطيع قطعوها لقياس يلي انتو بتحبوه، طبعا مع مراعاة حجم المقلية. أنا طلعت عندي اسم الله تقريبا 16 قطعة، ورجعت كل قطعة عملتها قطعتين لأنه مقليتي شوي صغيرة. مثل ما اتفقنا نحنا مش رح ندخلها على الفرن، رح نشتغلها، رح نعمل منقيش على المقلية على الغاز. باخد ببلش كل قرص من العجين بمدها بهالشكل. أول شي بمدها بصبيعي، بعدين بمرق عليها الشوبك. بدي فرجيكم سماكتها، شايفين سماكتها قديه؟ رقيقة نوعا ما تخلوها كتير سميكة. هلا رقيت قسم من العجين لبين ما هيك رجعت ارتاحت العجينة شوي. بعمل أول حشوية اللي هي الزعتر. هون بدي أحكي شي كتير مهم عن الزعتر. نحن بنستخدم الزعتر الأخضر. هذا الزعتر البني نحن ما بنستخدمه للمناقيش. الزعتر الأخضر يلي على اليمين هذا اللي مسكته، هذا هو خاص للمناقيش، زعتر بلدي. طبعا بخلط معه زيت زيتون، كوب من زيت الزيتون مع كوب من الزعتر. مفروض تكون حشوة الزعتر رخوة لحتى تنمد معي بسهولة. وطبعا هيدا الشيء اختياري، بيرجع لكم انه تنقصوا زيت او تكتروا زيت، هيدا الشيء بيرجع لكم. اجمالا انا بحب هيك تكون كثافته. والحشوة التانية هي الجبنة. عندي هون جبنة موتزاريلا بتجي مبروشة جاهزة، بحط عليها قطعة من العكاوي. ما تتأيدوا بنوع الجبنة ابدا، ما في عكاوي بلا. ورح احط عليه كمان قشقوان. انا خلطت 3 انواع من الجبنة. وزن القشقوان 350 جرام، وزن العكاوي 200 جرام. برشتهم كلياتهم. ما شاء الله هيدي الخلطة طلعت عن جد خرافية. بس مثل ما اتفقنا، إذا ما في قشقوان بلى، إذا ما في عكاوي بلى. اكتفوا بس بنوعين. بس ما تكتفوا بس بالموتزاريلا، لا، ضيفوا معه نوع تاني. هلأ هون بدي أحكي عن الغاز. مثل ما شفتوا أنا قويت، شعلت النار وخففته على الآخر. ملاحظين؟ خففته على الآخر. ضروري النار تكون هيك. من بعد ما سخنت المقلية بشتغل على نار خفيفة. رقيت العجينة مثل ما شفتوا قبل شوي، وهلا بحطها مباشرة على مقلية نار تكون سخنانة كتير منيح. بعطيها تحميصة، مش تحميصة، هيك لدعة مثل ما بيقولوا، على أول وش برجع بقلبها على الوش التاني. أنا هيك بضمن إنه العجينة عندي مستوية تماما. رح بلش بأول حشوية اللي هي الزعتر. ما بتتخيلوا الريحة اللي طلعت بالمطبخ، عن جد كأنه أنا واقفة بفرن مناقيش. طريقتها كتير سهلة. بمدها بواسطة ملعقة فوق العجينة. أساسا هي عجينة أو وصفة المناقيش ما بدها تحمير من فوق. شايفين؟ بدي فرجيكم أنا وعم بطويها. لاحظتوا قفل عجينة منا مكسورة، منا مشقوقة. العجينة بتنفتح وبتتسكر معي بكل سهولة. وصارت عندي جاهزة. في أسهل من هيك؟ وفي شغلة بدي أحكيها كمان بالنسبة للزعتر يلي نزل بالمقلاية. ما تعتلوا هم أبدا، إجباري بده ينزل زعتر وزيت. أولا بيعطي تحميرة لكعب العجين، وتانيا تمسيحها كتير سهل بواسطة محرمة أو كلينكس. تمسحوها وبس. نرجع من مد تاني عجينة. بس ما تتركوا الحشوة بالمقلاية وتحطوا العجينة، لا، رح تنزعلنا الشكل الخارجي للعجين. برجع بعمل التاني بنفس الطريقة. بحمر أو ما بحمر، عفوا، إنه بعطي هيك مثل اللدعة لأول وش وبقلب على الوش التاني. شو رأيكم بهالمنظر؟ مين ما جاي عباله هلأ دغري يقوم على المطبخ ويبلش يعمل هالعجينة السهلة ويفرح عيلته، يعمل مناقيش زعتر جبنة، حطوا أي حشوة مثل ما اتفقنا، شو ما بدكن انتو. في حشوة الحرحورة صراحة كتير أنا كان جاي عبالي أعملها، بس ثاقبت وقتها ما كان عندي حر. فكتير جاي عبالي أرجع عيد العجينة، لأنه هيدي العجينة عن جد يعني عيلتي أكلتها
قالوا لي كأنه عم ناكلها برا. في محل برا نحن كتير بنحب ناكل من عنده، طبعا قبل كورونا، فعجبتهم العجينة كتير. نحن هون بلبنان منقيس جودة منقيش الزعتر بجودة العجينة، لأنه إجمالا الجبنة هي الزعتر هو وين ما تروحوا، بس بتبين المنقوشة طيبة أو لا من طعمة العجينة. هلا هون أنا بلشت أعمل الجبنة. أنا متأكدة في ناس حتكتب لي طيب ليلى الجبنة كيف رح تستوي هلا؟ ما تعتلوا هم، مثل ما اتفقنا نحن مش عم نعمل بيتزا، نحن عم نعمل مناقيش. فعجينة المناقيش الجبنة تاعولها مش ضروري تتحمص من فوق، مش ضروري تاخد هاللون الأشقر، لا، مباشرة بتسيح الجبنة وبتسيحنا معها. شايفين هالمنظر؟ شي بشهي عن جد. إجمالا نحن بنشتري منقوشة الجبنة هون بلبنان بهيدي الطريقة. صاحب الفرن بيعطينا إياها هيك مطبقة، بلفها بورقة وبيعطينا إياها، فمنا مثل البيتزا أبدا. الناس يلي أول مرة عم بتشوف المناقيش ما تعتلوا هم، ما لازم تتحمر الجبنة. بدي فرجيكم هلا قوام العجين. حبيت أحملها هيك بإيدي قدامكم تفرجيكم كيف بتنطوى معي، لأني شفت كتير وصفات صراحة، قنوات عندهم فوق 1,000,000 سبسكرايبر قدموا هيدي الوصفة. العجينة بس هن وعم يطوها كانت تنكسر، كانت تتفسخ العجينة، والعجينة كانت سميكة. فاستغربت انه طب عجينة المناقيش ما المفروض تكون هيك. عجينة المناقيش المفروض مثل ما انا هيدا اللي شايفينه قدامكم. شايفين كيف عم بشقفها وكيف طويتها؟ بتاخد وبتعطي، يعني كيف رغيف الخبز بس أسمك بشوي صغيرة. شايفين بفتحها بكل ثقة، بترجع بتسكر وبطويها. هيك المفروض تكون عجينة المناقيش. بعمل جهدي قد ما فيني أحبائي أعطيكم الوصفة المضبوطة تا تنجح معكم، حتى لو أنتوا عم تعملوها لأول مرة. وفي أجانب كتير ما أحلاهم بفوتوا على القناة بيحكون إنه يا ليلى شو هيدي الوصفة. فهني ناس يعني منن عرب، ما بيعرفوا بعض الوصفات العربية، فبينبسطوا من النتيجة اللي بيحصلوا عليها. بيحبوا هن يجربوا وصفاتنا نحن اليوتيوبرز العرب. فبحب أنا أقدم الوصفة تكون ناجحة، ما يروحوا يعملوها وما تنجح معكم، ما ينجح معهم وياخدوا فكرة سيئة. فبعمل جهدي أعطي الوصفة بكل تفاصيلها وأحكي بكل خطواتها خلال الفيديو، حتى أي حدا عم يشوفها لأول مرة أو حابب يجرب هيدي الوصفة تنجح معه بإذن الله. المناقيش وصفة كتير محبوبة ومعروفة خاصة بلبنان. يعني هيدي العجينة يلي أنا استخدمتها اليوم هي خاصة لعمل المناقيش بالبيت، لأن بالفرن يعني الأفران إجمالا يلي شايف الأفران يلي بتعمل المناقيش بيكون النار على اليمين وعلى اليسار، أما نحن أفراننا بالبيت لا، الأفران بتكون من فوق ومن تحت إذا حابين تعملوا هيدي الوصفة بالفرن. فهيدي العجينة بالتحديد خاصة للبيت وبتنجح 100% بالمقلاية بدون فرن. وهون أنا كنت مخلصة كل كمية العجينة عندي، عملت منقيش الزعتر والجبنة. ما في أحكي لكم قديش الولاد كانوا مبسوطين. حرام يعني بسبب كورونا كان لهم زمان محرومين من المناقيش، فحبيت اني فرحهم بهاليوم العطلة نعمل هالوصفة الشهية، وحبيت اني صور لكم اياها حتى انتو كمان تستفادوا وتجربوها. واذا جربتوها ما تنسوا تكتبوا لي تحت بالكومنتات، وكتير بنبسط وبفرح بس اقرا كومنتاتكم، خاصة لما بتقولي يا ليلى انا جربت الوصفة ونجحت معي. كتير مبسوطة انه نجحت معي من اول مرة، عيلتي كتير انبسطت. ما بتتخيلوا هالحكي قد ايه بفرحني. بتشكركم من كل قلبي انه مثل ما عم تستفادوا مني، انا قلبي من جوا عم
عم تسعدوا لي قلبي بكل معنى الكلمة، بكلامكم وبدعواتكم. عن جد بدعي لله الله يخلي لي اياكم. في هيدي العجينة أنا ما حشيتها قصد، جبتها لحتى هيك جعلكها قدامكم تتشوفوا كعجينة قد ايه هي اسم الله طرية وبتاخد وبتعطي. وبس تطول منقيش انتوا عم تخبزوها وعم تعملوا المنقيش ما حتتفسخ معكم ابدا. شو رأيكم بهالمنظر، هالجبنة السايحة؟ منظر بشاهي. إذا عجبكم هالفيديو ما تنسوا تضغطوا على زر اللايك، وفي زر أحمر بأسفل الفيديو إذا ما اشتركتوا لسه اشتركوا تنكبر عائلتنا الحلوة أكتر وأكتر. ويلا ها قربنا نوصل على 1,000,000. عائلتنا الحلوة بلشت تكبر أكتر وأكتر. بتشكر كل شخص فيكن عن جد من كل قلبي، شخص شخص، على كومنتاتكم وعلى دعواتكم وعلى تشجيعكم لإلي. بتشكركم من كل قلبي، لأنه أنا لو ما تشجيعكم ما كنا وصلنا للي وصلنا له. الحمد لله بفضل الله ثم بفضلكم. وهيدي كانت طاولة الأكل تاع الترويقة تبعنا، ولا أروع من هيك. هون أحبائي أنا بيخلص الفيديو تبعي لليوم. كل شي رح لكم إياه بآخر الفيديو إني بحبكم كتير. باي.